الا ما كنتيش سامع الجزء الاول بلاصتك ماشي هنا، هبط لل description راه خليت ال link ديالو تما، سمعوا ورجع كمل معنا l'histoire. مشينا. في النهار الثاني كانت النعسه احسن من النهار الاول. ضربتني الفيقه قبل ما تكمل 8 السوايع، ما كان فيها اللي ينوض. حلمت براسي شبعت نعاس ودابا بارك نتكسل. ما كرهتش شي كارو قهوة نحل بيهم عيني. كواني القريب من شاف chambre ي خلاني نسمعو قال المدفع بلي جايبين امه بنادم من بزاف ديال الولايات اللي هنا، وهاد مساخه الوالدين اللي هما حنا زعما غادي يصدرونا للحبس الصحراوي. شاد الصحراوي ولا النم عاوتاني. في العشية فاش ال groupe ديالنا جات نوبتو في التقراض، حاولت نشد بلاصة قريبه لل chef chambre ي، خليت حتى قربوا يحطوا الماكلة وزعمت قلت ليه وا خويا راني ماشي مسلم باش نكون من الاخوان المسلمين، راني مسيحي، علاش حاطيني هنا؟ واصلا ما عرفتش حتى علاش جايبيني. قال لي هنا كله كيضرب على راسو، دابا قلب 6-9 فاش يبان ال gardien غادي نقولها ليه. سمعت السوارت مضروبين في القفل، عرفت الوقيته هاد الماكلة جات. مع الوقفة هاد ال garde chambre ي شديت ليه في ايديه وقلت ليه الله يرحم باك ما تنساش دير المزيان. تحل الباب دخلوا الماكلة، ناض ال garde chambre ي وقال لل gardien شوف سيدي راه عندنا واحد هنا تيقول باللي ما خلاش يكمل هضرته. قال لي ال gardien تيقول ما تيقول شنو دخلني انا في هذا الفيلم، نصيفط لك الرايس ديال ال shift ومنك ليه. دازت نص ساعة جا الرايس واحد السيد مبوكس، جرني ال chef chambre ي من كتفي وقال لي عاود لسيدنا بورامي المشكل ديالك، خوكم مخربق، لساني كيلصق لي في السقف فمي بالخلا والهضره كتخرج لي بالتقاطر. شرحت ليه شنو كاين، قال لي ومن بعد الا كنتي مسيحي تقدر تكون دبرتي ليهم في السلاح ولا شي plan، شنو زعما باش فايتهم. دار عند ال gardien وقال لي سد داك الباب. قبل ما يسد ال gardien الباب دار بورامي للناس وقال لهم شوفوا هادوك ولاد الكلاب، نتوما راه ماشي الاخوان المسلمين، نتوما راه اخوان الشياطين، يلا وريونا داك التمقلع ديالكم، ها هو مسيحي معاكم، يلا نشطو معاه دخلوه للاسلام. فالحين في القتيله والروينه في البلاد، هو يخبط داك الباب بالجهد. صحاب ليكم مشى ياك، حتى انا تصيدت بحالكم. عاود حل الباب بالخف وتيضحك فمو وسع من مولاش اول واحد في حياتي. كلشي بدا كيشوف فيه، بدا كيسب، شوف الكلاب الا رديتوه مسلم عندك تنساوه ما تدخلوش معاكم في جماعة الاخوان باش يلا تكملوا خدمتكم. هو يردخ الباب مريض هاد الخرا هذا. في النهار الثالث نعس واحد النعسه باخر. خونا اللي كان مور ظهري كان مترم، واخا حنسرني ولكن دار معايا مزيان. هو بعد احسن من دوك المعظمين اللي كتدخل فيك عظامو بحال اللي باري فاش المدفع كيورك علينا. فاش يلا تجبدنا ما بغاش يديني النعاس، بقات لاصقه لي الهضرة ديال داك ال psycho د الرايس. كانت عندي قبصه الامل باللي شي حد غادي يعيق باللي غالطين فيا وغادي يصيفطوني بحالي، ولكن مور الهضرة د هاد ديال الكلبة تهرس لي كلشي. زيد عليها الهضرة اللي كدور على التوزيع على الصحراوي، شتاتني الخلعة اخوتي. تبان لي اليامات الماجيه بحال شي طابلو كحل. تلقى دابا البرج ديالي في شي مجلة كاتبين فيه باللي غادي تترقى في الخدمة، الشريك حياتك غيجيب لك ورده في العشية، والحالة النفسية فوق السلك. ايوا الله ينعلي ما يحشم. مور سويعات ديال التخرميز كيدور لي في دماغي، هبط عليا العيا وغفلات عيني. واحد الوقيته فقت حاس برجلي مربوطين، رجلي اللي نفخهم لي الولي الصالح ايوب القصبي، الله ياخذ في جدي نمو الحق في هاد النهار. بديت كنفيق شوية بشوية وكنحس برجلي سخان وفازكين. شاد الحماق. زيت راسي لقيت خونا اللي مقابل معايا معنق رجلي وداير الصباع د رجلي الكبير في فمو وبارك يمص فيه. حركت رجلي باش يطلق، رجع راسو اللور ورخا يديه. عاود حركتها حتى فاق مشربن وشاف فيا كاعي، قال لي مالك فيقتينا المرض، قطعتي لي اقوى ما كاين في الحلوم. قلت ليه واش ما شفتيش راسك شنو كنتي كدير ولا؟ قول لي شنو كنتي كتشوف. قال لي قوتيها صاحبي، كنت انا وميثون خطيبتي، يلا شدينا في بعضياتنا وبدينا خدامين وانت تفيقني. بردتو باش يتكالما وقلت ليه رجعت ناس. مرة اخرى مباقيش تخلط ما بين الصبع د رجلي والشفايف د الساطا عندك اخونا. ما قدرتش ننعس من مورا هاد الفلاش، راسي تنفخ بسريسر هاد الاسئلة. شاد العالم فاش طحت، شادي البداية ومازال ولا كيفاش؟ واش يقدر شي كاتب ولا سيناريست يتخيل شي حماق بحال هذا؟ 13 عام اللي ضربت في الحبس ما عمري قدرت نولف على الصوت ديال السوارت فاش كيتقرقبوا في الثقبه د الباب. فوق ما نسمعو كنحس بقلبي كيبغي يخرج من بلاصتو. فهاد اللحظة تفتح الباب ديال ال chambre في وقت اللي ما موالفش ليه. دخل الرايس ومعاه واحد الراجل طويل يكون في الخمسينات، داير النضاضر ديال الشوف وموراه شي 20 واحد. دار خونا النضيضرات عند ال chef chambrée وقال ليه غادي تخرج لي هاد الحزاق كامل جوج جوج، وخرجنا جوج جوج. كانت la date هاد النهار هي 24 افريل. خرجونا مع الفجر، اليدين مربوطين مور ظهرنا وكل رجل مربوطة بالسناسل مع رجل حباس اخر. كنتمشاو حنسارين، كنتعكلو شحال ديال الكولوارات والدروج. سجلوا لينا سمياتنا، بان لي نضيضرات قريب لي، قلت نغفلو نلوح ليه الهضرة بالخف على المشكل ديالي. قلت لي عندي واحد الكلمة سيدي، شنو كتسناو غادي يوقع؟ دير pause وقمر. قال لي سير تقود. ختمها بالتصرفيقه زعزعاتني، خلاتني نحسب نجوم الليل اللي غنات عليهم سعيدة فكري. الا جبتي الجواب صحيح كنتي تقدر ما ديرش الغلطة اللي درت ودويت مع نضيطرات، ولكن راه هنا كتلقي راسك لكلشي حيت ما عندكش الاختيار. اي خيط كيبان لك فيه الامل ما غتزقلوش، غتجرو. واخا تقدر تجيب الربحه بشي تفرشيخ، شنو غادير؟ خرجنا لواحد الساحة فيها 4 الكاميوات بحال دوك اللي كيهزو فيهم اللحم. طلعنا في 3 الدرجات ديال الحديدة بزز، حيت اليدين مور الدار والرجلين مربوطين ما بيناتنا، ما عندك كيف دير تكالي بيديك باش تطلع. شارجونا في دوك الكاميوات وطرقوهم بقفوله كبار. بقينا شحال وحنا كنتسناو عاد تحركنا. une fois فتنا المدينة، الشيفور عفط، ال vitesse زادت، خلينا الظلمة مورانا وبدا كيطلع النهار قدامنا. بدات كتهبط عليا شي افكار فلسفية خاوية مرتبطة بالرمزيه ديال الالوان. واش هذا passage من الظلام للنور؟ وقيله الله يكون خير. واحد الوقت نقز واحد خونا قال لينا الخوت راه الطريق طويلة وانا شاداني واحد البوله غادي تطرطق لي النبوله، والحمد لله ما معنا لا عيالات، فسمحوا لي راه غادي نشرشرها هنا. شي بدا كيقمقام، شي سكات، وكاين اللي قال لي هاني خذ راحتك. دابا المشكل هو حنا كاملين يدينا مربوطين اللور، كيف غيدير هاد خونا البوال يحل السلسلة د السروال؟ ناض واحد صاحبو وبدا كيتلمس حتى طاح على السلسلة وحله وجبدوا ليه. راه لقطة comique. تعاودات هاد اللعيبة 4 المرات في طريقنا للحبس الصحراوي، و5 د الرجال تقياو فوق داك ال piscine ديال البول اللي ولا عندنا تما. جاري اللي مربوطة رجلي مع رجليه كانوا فيه les gaz، طراخ كاملة وهو كيطلق شي قنبول تشمو يطيح ليك الزغب ديال وجهك. l'acide صاحبي. في 8 الصباح وصلنا قدام الحبس الصحراوي. الطريق كاملة وانا كنضرب على المكانة اللي مازال لاصقه لي في ايدي. وشحال من واحد قال لي خبيها، ولكن فين؟ انا ماركي وبقى ليها تسوق البيوت وسط هاد الحريره. قدام الحبس عامر بالعسكر، الباب صغير وفوقه واحد الحجرة معلقه مكتوب فيها بواحد الكحل كيعمي العينين: ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب. حلو لنا البوليس اللي جابونا البيبان د الكاميوات، هبطونا بشوية. من قبل كانوا كيتعاملوا معانا بالدفيع والركيل، ودابا كتحس بهم كيحنوا علينا، لدرجة ان واحد منهم قال لنا الله يفرجها عليكم. هاد البوليس اللي جايبيننا كيدويوها بشوية ومرعودين، ما كيهزوش العين في العسكر اللي داير بينا من الجوايه كاملة. عرفتي دايرين نفس الوقفة ديال رونالدو فاش كيبغي يشوت شي كفره، اليد اليسرى محطوطة على الحزام واليد اليمنى هازه شي قواده، سوا شي هراوه فرقاعه، سوا شي كابل ولا واحد السلسلة تيحيدوها من الموتور ديال الدبابة. العسكر كيشوف فينا وفي البوليس اللي جايبنا بواحد الشوفات فيها الاحتقار للبوليس، وتقدر تقرا في عينيهم message لينا حنا فيها نشدوكم نمحنوكم، ماشي ديال الطرولات، هادي ديال بصح. باينة من كيفاش كيتحركوا باللي تعطلنا عليهم، تيبان لك الصبر كيتقاضى عليهم، ما كرهوش يتلاحوا علينا. كلهم ضاربين حتى نقية العسكر. القرايدي المخيره فيهم اجودان شاف، وهو اللي كان تيسيني على الوريقات ديال ليسته السلعة اللي هما حنا. العسكر جاوني بحال شي كائنات في شكال، وجههم ما كيشبهش لوجود الناس العاديين، فاميلتنا عشراننا. هادشي يقدر ما يكونش باين، ولكن راه كاين. كيفاش ما نعرف. ناض لا جودان قال لخونا نضيضرات مول المسمنيه، والبوليس اللي جابونا صافي شريو في حالكم، سالات المهمة ديالكم. البوليس قبل ما يمشيو كانوا حلوا لينا يدينا ورجلينا. ديك الغريزة اللي في بنادم خلات الحباسه كاملين كيتلصقوا ما بيناتهم. نفس ال plan اللي كيوقع فاش كنتي كتقود السوايع في القيس انت وعشرانك، وكتحاول تمخشش في شي بلاصة باش ما تجيش فيك الدقة ديال ال prof اللي غاتيشير بداك ال tuyau د البوطه فين ما جا. هكاك بنادم بدا كيدير. مشاو البوليس الثقيل، الدواره د العسكر بدات كتصغر شوية بشوية. دخلونا من داك الباب الصغير اللي مضروبة فوقو ديك الايه، وغاديين بينا جوج جوج في واحد الساحة دايرين بها الشومبرات من الجوايه كاملين. وقفونا قدام واحد l'adjudant اخر مريح مور طابله، وقدام واحد ليسته اخر. اكثر من 100 عسكري دايرين بينا، حتى حد من الحباسه ما كيهز العين في العسكر. راسنا كيشوف في الارض وكتافنا طايحين. واحد الوقفة فيها الخشوع مخلط مع الدل، بقوة ما كلشي ضارب نفس الوقفة، ولات كتبان بحال الا كنا مترينين عليها. كيفاش حتى اتفقوا الدراري كاملين يديروا هاد ال position ما نعرف. بحال كل واحد فينا ما كراهش يتكمش على راسو ويقدر يتسرط لداخل le corps ديالو باش يتخبى. جاتني الحكة مور راسي، وبحال اي انسان عادي كتجي الحكة تيمشي direct للمصدر ديال المشكل وكيدوز عليه. داكشي اللي درت، بديت يدي وبديت كنحك. ضرب عليا واحد العسكري ويبدا عليا بالسبان، ما حسيتش تخرجوني من وسط الدراري. تصرفيق الكروشيات بلا حساب، اللي كتصيفطك لهنا، اللي كتوضرك للجهة الاخرى. شعلات لي العافية في وجهي وعنقي. بغيت نبكي ولكن عيني ناشفين. كنت اخر واحد غادي يسجلو سميتو باش نولي رسميا حباس في هاد القنت. زادوا بينا ودخلونا من واحد الباب صغر من الباب الاول، ما فهمتش مال البيبان غدا وكات صغار. خرجنا في واحد الساحة كبيرة مضروبة كاملة بواحد الكودرون حرش في الارض، دايرين بها بلوكات بالنوامر، الاول الثاني الثالث وانت غادي. فهاد الساحة اللي واخا بابها صغير حل علينا جهنم اللي كنا حنا الحطب ديالها. وقفونا في صف واحد بحال ديال الصاله، ولكن كل جوج بيناتهم شي 2 ولا 3 متر. غوت l'adjudant باش كل شي يحيد حوايجو ويحطهم في جنبو، نبقاو بال slip صافي. بديت كندور عيني كيبان لي بنادم سفاحي. انا بوحدي اللي لابس slip. حسيت براسي غريب. الصوت ديال l'adjudant كان مكالمي، ومع الوقت بدا كيطلع لبرا وبدا كيتنيرفا. كل ما كيزيد يغوت كنحس بالعسكر كيتعصبوا، وبالدراري اللي معايا كيزيد كتافهم يطيحوا، عينيهم لاصقين الارض وال dose الخوف كطلع. جاو عندي جوج عساكريه هازين الكابلات في ايديهم. قال لي واحد منهم نزل ال slip ودير حركة الامان. هبطت ال slip حتى الركبة وبقيت كنشوف فيه، ما فهمتو علاش داوي. دار فيا بالسبان وقال لي هبط كيف ما تتبرك في الطواليت البلدية وطلع جوج مرات. هاد اللعيبة كيديروها الحباسه اللي يكونوا مسلجين معاهم شي حاجة في الثقب الاسود. مور ظهري كاين واحد الباب مكتوب فوقو bloc 5 و6، في الجنب ديالو خارج قادوس د الواد الحار تيكب فوق الارض واحد الماء كحل خانز ومجرت للدنيا. سالاو التقلب، قلبونا مزيان داكشي propre، داو كلشي، فلوس وراق وشقفات، اي حاجة ديال الحديد، السماطي، حتى من السيور ديال الصباط ما زقلوهمش. واخا هاد عصيري كامل ما جراوش مع ديك المكانة عندي، واخا ما خبيتهاش، غير ما دافع حتى شي حد وصافي. فاش غوت l'adjudant باش نهزو حوايجنا، هزيتهم وزرعت ديك المكانة في الجويب د الفيستا. هنا حسيت بال victoire عاوتاني، بحال قلبت فرقه كاملة وضربت البيت. فهاد الحبس تيعيطوا على الحباسه اللي تيكونوا عساكريه وداروا البساله البليده، اللي عسكري وقاتل مغتصب شافر ولا داير شي motif، الزبل د العسكر كيدوزوا العقوبة ديالهم في السجن العسكري بحال هذا. الدور ديالهم هو نقاو هاد الحبس، تفراق د الماكلة ولعيبات اخرين. هادو هما البليده ولا البليدات. جمعونا في واحد ال coin في الساحة، هازين حوايجنا ولاصقين في بعضياتنا. بزاف ديال البليدات واقفين في coin اخر وهازين شي عصي غلاط وفيهم حبل مدلي، العصا ديال الفلاقه. اللي ما كيعرفهاش يجوجلها ولا يسولها باه، راه غالبا غادي يكون ضاق منا في صغرو. غوت علينا l'adjudant، قال لنا الضباط يدوزوا لهاد الجهة. خرجوا جوج د الناس، واحد كبير والاخر باقي jeune. سولهم l'adjudant على ال grade ديالهم، طلع الراجل الكبير général ديال ال brigade. صدم ليه داك l'adjudant وداك الدري lieutenant. دار عندنا l'adjudant بالغوات، اللي فيكم طبيب مهندس ولا محامي يطلع برا. خرجوا من بيناتنا اكثر من 10 د الناس. عيط على بنادم اللي عنده شهادة جامعية. خرجت من الصف انا واكثر من 30 واحد. مشى l'adjudant حتى لحدا القادوس وعطى l'ordre للعسكر باش يجيبوا ليه ال général. تلاحوا عليه اكثر من 10 د العساكريه. فرمشاد العين كان قدام l'adjudant. بدا l'adjudant مطلع على ال général، ياك ما عطشان باش نتهلاو فيك، رحنا معروف علينا الكرم، ضروري ما نضايفوك ونشكروك على داكشي اللي درتي على قبل البلاد. فاش سالا من الطلعة طلق واحد الغوته غادي يكون عندها شي تاثير من هنا للقدام على شي زلزال في شي بلاصة ما فيهاش. قال لي شفتي هاد الماء القادوس اللي قدامك، هبط شرب منه حتى تولي باخر ما يبقاش فيك العطش، يلا نزل الكلب. عرفتوا شنو دار ال général؟ قال لي لا ما هابطش في وجهه. هنا l'adjudant بحال الا ضربوا الضو تصدم ما فهمت حتى لعبه. كشكش عليه مزيان وقال ليه شنو ما باغيش تشرب. دار عند العسكر وقال لهم شربوا والدين مو بالطريقة ديالكم، يلا تحركوا الكلاب. général لابس slip بوحدو وحفيان، بالخف تلون le corps ديالو كامل بالخطوط حمراء وزرقاء. اكثر من 10 د العساكريه تلاحوا عليه، كله باش كيضرب، العصي الكابلات السماطي كتهبط عليه من الجوايه كاملين. في الاول ال général كان مطاكي على راسو، تيضرب بايديه اللي بان ليه قدامه. جاب شي ضربات في شي عساكريه كيشير باش ما جات صرفيقه كروشي، كان تيحاول يشد شي حد منهم، ولكن كانوا كيهبطوا على دوك اليدين اللي كيمدهم باش يشد. الدم كيطوش من القناة كاملين، تقطع ليه ال slip ولا سفاحي، قلاوي كيتشايروا مع كل ضربه. تبعوهم يديه اللي ترخاو كيلعبوا في الهواء بوحدهم. بداو العساكريه تيحاولوا يطيحوا الارض، ولكن كيطاكي على راسو كيسلت ليهم، كيتملص ليهم من بين يديهم، حيتاش مطلي كامل بالدمايات، صعيب تحكموا في الشده، كيسلق روينه، كيهبطوه، كيتقاتلوا، كيطلع. في هاد اللحظه بانت لي واحد الهراوه غليظه تهزات من مور الراس ديال الجنرال وهبطات عليه للراس، دارت واحد الصوت ما كيشبه حتى شي صوت اخر، حتى من العسكر حبسوا فاش سمعوا هاد الخبطه، كرموا في بلايصهم. مول الضربه رجع جوج خطوات للور، عينيه جامدين. الجنرال دار ربع دوره بغا يشوف شكون مول الفعله، زيد رجل القدام، يلا بغا يتبعها الاخرى ويهبط مسكين، هبطا وحده للارض، طاح KO. سكات انسطالا في الساحه كامله. هرسوا l'adjudant بواحد الغوته، قال لهم يلا دوك الحمير جروه باش يشرب. دار واحد العسكري اللي عند l'adjudant قال ليه راه هذا مغيب، شنو غادي يشرب؟ قال لي حطوا ليه راسو فوق الماء غادي يفيق وشربوه. l'adjudant بان ليه داك الجنرال مغيب، قال لهم لوحوا وسط الساحه وخليوه. جروه العساكريه من يديه على دارو وراسو كيلعب في الهوا، وجهو تخلط فيه الدم مع شي روينه بيضاء وكحله خارجه منه، خط ديال الدم مطراسي في الارض من جهه القادوس حتى لوسط الساحه فين جروا الكسده ديال الجنرال. العروق كانوا غادي يطرطقوا من العنق ديال l'adjudant فاش غوت على العسكر باش يجيبوا داك ال lieutenant، حضروه ليه في البلاصه. قال ليه شنو بان لك، تشرب ولا ما تشربش؟ ال lieutenant قال ليه هي الاولى نعم اسيدي نشرب. الا حضرتي للتفرشيخه اللي كلا داك الجنرال ما يمكنش يكون عندك شي جواب اخر من غير هذا. هبط ال lieutenant وغطس وجهو في داك الماء القادوس، حط ليه l'adjudant الصباط ديالو على قفاه وبدا كيعفط عليه. une fois سكح جغيمات من داك الماء المعفن بالبول والدفال والخرا، دوزوه للفلاقه، لاحو على ظهره. جوج من دوك البليدات ربطوا ليه رجليه في ديك العصا الفلاقه وطلعوهم ليه الفوق شادين به اسطره. قدامو ثلاثه د العساكريه بالهراوات مبلاصين بواحد الطريقه باش كل واحد منهم يخبط على دوك الرجلين بلا ما يتخبلوا ليهم العصي. سولو د ال percussion شي قبيله في l'Afrique ما يضيمش معاهم في هاد اللعيبه. الغوات ديال ال lieutenant فرع الدنيا، و le corps ديالو كيتلوى، ولكن ما عنده ما يصور منه. داك الغوات اللي كيطلق برز l'adjudant جالي كيجري ويهز رجليه حتى للسما وباكا راسو بحال شي كوره بالراس ديال الصباط. عرفتو اخوتي، واحد الغوته طلق داك ال lieutenant ديال شي حيوان ماشي ديال بنادم. زاد جعر l'adjudant، حط ليه قدمو على فمو، الصولو د ال batterie مازال خدام فوق الرجلين، و l'adjudant كيعرعر وكيعفط فين ما جات، الراس، الصدر، الكرش. الصوت ديال ال lieutenant بدا كينقص شويه بشويه حتى ما بقاش كيتسمع. واحد شويه شد بلاصتو حدا الجنرال. لحد الان ما عرفتش شنو وقع ليه، واش مات ولا لا، وما عرفتش واش الاداره ديال الحبس كان عندهم l'ordre باش يصفيو الضباط ولا لا. جا دابا الدور ديالنا، السيمانه الماجيه نكمل لكم l'histoire اخوتي. تهلاو.